سلام بنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ هاني نشت تعاودوا. كي دايرة اموركم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير، اموركم مزيانه ان شاء الله. هذا الفيديو غنقول لكم شكون هادي. شكون هادي؟ سولتوني عليها في التيك توك بزاف، شكون؟ واش بنتك؟ قالوا لي بنتك. شكون؟ واش بنتك؟ ربي هادي بنتي. انا بغيت نولد قد هاد البركه. شرفوني بحال انا صافي فقدت الامل انا يا اختي. عرفتي انا البنات شفت هذوك التعليقات فرحت، قلت ويني انا باقي فيا الضوء. هي فرحت وانا كعيت. المهم هذا الفيديو غنقول لكم شكون هي ليالي بيوتي، اش تجيني، اش تتقرب ليا، علاش عمرها ما بانتش معايا. ومنكم لي هذيك الساعة دوزوا القناة راه هي تكمل لكم اي سؤال، هي راه عندها الحق تجاوب، هي حره. انا شي حوايج ما نقدرش نهضر فيهم، هي راه تقدر تهضر فيهم بكل طلاقيه. نتمنى ما نكونش ثقيلة على قلوبكم حبيباتي. بزاف تاع البنات ما بغيتش نجاوب في التيك توك، ما عارفين التيك توك والنسبه اللي فيه الطاقة السلبية بزاف تنكحز منه. هنا كاينين الحبانات دياولي، ها هي ليالي بيوتي، غنقول لكم شكون هي ودوزوا عندها. ومرحبا بكم في قناتها، غتستافدوا بزاف. وشكرا لكم من هنا، قولي لهم شكرا حبيبتي. شكرا لكم كبيدات ديالي على التعليقات اللي فاجأتوني بها الصراحه، وشكرا لكم على دوك القلوبه اللي البنات اللي في التيك توك، وحتى شكرا للبنات اللي في القناة، وانا عارفه حتى نتوما يعني راكم شكروك البنات عندي كلهم قلبهم زوين، راهم نفس الناس، لان انت بديتي في البداية ديالك في التيك توك ومن بعد جاو عندك القناة. ومرحبا بكم كاملين عندي، ورا نخليكم مع لطيفة. يا شبعوك قلوبه وشبعوك شكاير، كنموت عليهم، ناشطة كنموت عليهم. ومنين شطيتي راه انا نشط. الله يحفظك ليا يا ربي. بنات الفيديو تهلاو في راسكم. السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى اموركم تكون بخير وعلى خير، وتكونوا في احسن الاحوال وفي صحة جيدة يا ربي. طولت عليكم ولكن راكم عارفين مع الخدمة ولا. هذا الفيديو جيت بغيت نهضر معكم، بغيت نفضفض معكم، بغيت نوضح لكم بزاف تاع الحوايج اللي نتوما ما عارفينهاش عليا، وبزاف تاع الحوايج شوية بشوية شوية بشوية نحل لكم قلبي كامل. جا حليت لكم واحد ال partie، جا حليت لكم بزاف، نحل لكم بزاف تاع الحوايج اللي هي قريبه تتخصني خاصة بيا ان شاء الله، حقاش كسبتوا الثقة ديالي وكسبتوا المحبة ديالي، وتنشوفكم كي كديروا عليا في فيديوهات اخرين هاضرين عليا، كي كتمشيو وكتدافعوا عليا بحرقه. كومنتيراتكم ما شاء الله، الله يحفظكم، كي كتجاوبوا عليا في الكومنتيرات بحال خواتاتي، الله يحفظكم ليا يا ربي. المهم البنات، هذا الفيديو جيت بنهضر معكم على بزاف تاع الحوايج من الماضي والحاضر اللي تيخصوني انا وعائلتي، والسبب تاع درت تيك توك، وبزاف تاع الحوايج غنحاول نفش قلبي عليكم. تسناو كحز عليا. عرفتوا البنات، واحد البنات عاد نبدا نصور تيجيو يتجهروا عندي. انتم البنات دابا نتمنى تكون الضو شوية واضح، لان الاضاءة عندي في البيت ناقصه البنات. نتمنى تكون تشوفوني. تندير ان شاء الله ونشري شي بوله، ما عندي بوله وفوقها بحال الجبانيه، الاضاءة ناقصه، خصني نشري شي تريه اللي يكون الضو ديالها شوية بشوية. ان شاء الله نتقدموا معكم البنات. كي دايرين؟ هاني لاباس عليكم؟ اش غنقول لكم، نشرت في تيك توك واحد الفيديوهات انا واختي، وجا كثير تاع التساؤل، كثير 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 تاع التساؤل، شكون هذيك، شكون هذيك، شكون هذيك، واش منار بنتك؟ بزاف كتبوا لي بنتك بزاف بزاف بزاف، ياكو ياكو هذاك الخير كاع بغيت نولدو انا، شرفتوني اختي، شرفتوني شرفتوني. المهم شوفوا وجهي بحرا، طبقت واحد الماسك جابتو لي اختي الصغيرة، طبقاتو لي دابا في اليوتيوب، راه غنطاقي لكم القناة ديالها. عافاكم البنات سيروا فرحوها وقولوا لها راه حنا جينا من عند لطيفة. يلا فرحني تنحس بداك الاحساس، قولوا لها جينا من عند لطيفة. غنعاود لكم علاش ما قلتهاش لكم، علاش ما قلتش لكم راه عندي اختي حتى هي عندها قناة، علاش ما قلتش لكم بزاف تاع الحوايج. غنعاود لكم الاسباب كاملين. انا ما عنديش منها شي خزن، كان ضارني الحال وكان باقي بيا الحال، وهادشي علاش مبغيتش نهضر. حقا نشرح لكم كلشي وانتم غتفهموني وغتحطوا راسكم بلاصة ديال الناس. هذه حاجة خاصة تخصني انا نقولها ولا ما نقولهاش، ولكن غنفضفض عليكم شوية وصافي، للاستفادة وللعبره، وباش تعرفوا بلا اي حاجة تجي بوقتها، ونهار تيوصل الوقت تاع شي حاجة تجي. اختي عندي اختي صغيرة من غير صباح اختي، كاينه اختي صغيرة اللي هي سميتها ليلى، وفي مثابة منار، في مثابة منار كبرت. انا نهار تزوجت كانت باقا صغيرة، وكانت تنحسبها بحال بنتي، وباقا لحد الساعة تنحسبها باقا صغيرة، باقا هي مدلله، هي مفشه عندنا في الدار. المهم البنات، كانت عندها قناة تكون فيها شي 40,000 ولا 35,000 الوقت اللي درت فيه انا اليوتيوب. علاش اختي ما دعمتنيش؟ علاش اختي ما وقفتش معايا؟ علاش اختي ما بارطاجيتينيش حدها؟ انا غنحكي لكم كلشي باش تفهموا بزاف تاع الحوايج عليا وتعرفوا على اختي. حتى هي اختي راه قلبها زوين وراه وصفاتها صادقين، والله القسم الا هذوك الوصفات توع جده الله يرحمها. وعافاكم البنات ترحموا على جده في هذا النهار، الله يرحم لكم الوالدين. على جده الله يرحمها، كانت جده الله يرحمها من نهار مشات جده، والله عرفتوا من نهار مشات جده الله يرحمها حياتنا تقلبت راسنا على عقب البنات، حياتنا تقلبت. جده كانت حاميانه، كنا حنا ماما هي الصغيرة في خواتاتها، كانت ماما تتعرض بزاف للظلم من خواتاتها والخوته. كانت ماما حنينه، وماما اللي بغى يحنى دوكها ليه، اللي بغى يتزوج تمشي معاه، اللي بغى يخطب تمشي معاه، اللي عرس تمشي معاه. جده الله يرحمها كانت حامية. من نهار مشات جده الله يرحمها بزاف تاع الحوايج تغيروا في حياتنا بزاف، تكشفوا الاقنعة البنات، وبان الخبث تاع العائلة والخبث تاع الحباب اللي كانوا تيجيو عندنا وتياكلوا طعامنا. وكانت ماما اللي هي اللي كتحني ليهم وتمرر ليهم، تم غادي شي عروسه ماما اللي توقف معاها. ولكن ماما غيجعلوا لها الله ميزان في ميزان حسناتها البنات. والله ما بغيتش نبكي قدام الناس، ولكن حنا بشر ضعاف، مني كتخش شي حاجة شي واحد عزيز عليك نقدر ما نبكيش على حاجتي انا، ولكن ماما تظلمات بزاف من عائلتها، ديما تيمشيو للجهة الغالبة. انا اللي كنت صغيرة وكنت نشوف ماما اش دير على عائلتها وعلى بنات خواتاتها وعلى ماما حنينه حنينه لواحد الدرجة تتصور. تخيلوا وحده تشوف شعرها خفيف تمشي تشل زنقه العطاره في قلعه السراغنه وتقد ليها الدواء وتدق ليها وتحرق التمر وتحرق سميتو على قبل بنت خوتها. ماما ضحات. هادشي اللي خلاني انا نكون انانية، لانني شفت ماما شحال ضحات مع حبابها وعطات وقتها لحبابها وداكشي، وسبحان الله ما تلقى حتى حاجة من غير الشر. ولكن ربي كبير، ربي كبير البنات. علاش اللي ما قلتش لكم راه اختي عندها قناة؟ نعاودها لكم بحال الخرافة اللي خلا واحد. اختي عندها قناة، عندها اختي في تيك توك دايرة قبل مني، وكان عندها طالع وطالع عليها مشاهده مليونيه، والقناة عندها طالعه. راكم عارفين قنوات الوصفات يقدر اي فيديو يضرب مليون فيديو، يضرب 600,000 500,000. سيروا زوروها في قناتها وشوفوا امتى داخله هي، راه داخله ليها السنين هذه السوشيال ميديا داخله. رغم انني علاش انا كنت بين نطلع بوحدي، كنت بين نهضر بوحدي، ماشي بين نطلع، انا ما داخلاش بهدف انني نطلع ولا ما نطلعش. نعاودها لكم كيفاش، لان كنت شاده شوية في خاطري على اختي، ولكن الحمد لله تصفت القلوب، اللهم لك الحمد. داكشي اللي بغيت وصلت ليه، وصلت على هضرتها، وهي كانت خايفة عليا من الانتقادات، وكانت خايفة عليا من لان هي داخله السوشيال ميديا قبل مني، كانت خايفة عليا من الانتقادات، وكانت كتقول لي لطيفة ما تقدريش تواجهي داك العالم، هربي منه، انت ماشي تاعتو. وصلت على هضرتها دابا. بصح السوشيال ميديا صعيب، هي يلا عرفت علاش انا دابا اللي بدخل بنتي نقول لك حازي، لانني جربت وما نبغيش انا بنتي تدخل السوشيال ميديا، لان باش تدخلي كاينين ناس زوينين، بصح كاينين ناس زوينين، وهما علاش انا تنصور لكم دروك. وما كتحسي براسك بحال تتشكي على شي واحد عزيز عليك، نهار كتضري نهار كتفرحي تتبغي كتنساي الهدف ديالك علاش انت دايرة القناة، تتنساي كتولي مع قلبك كيولي مع المتتبعات. البنات ثيقوا راه ما تنافق حتى واحد، وما انا من النوع اللي ما سينافقش، ما تنعقل على حتى واحد، حقاش كنامن بان رزقي بيد الله، واصلا اليوتيوب ارباح وكلشي عارفه كي دايرة، لان اليوتيوب طاع عليه السوق، ما نحتاجش نمثل وما نحتاجش نبكي، واخا يكون نيت فيه ارباح ما نبكيش. انا نقول لكم البنات اش غنقول لكم، فيه محبات. دابا انا مثلا كنخرج كنبين لكم مسخه من الخدمة، تنبين لكم حزينة، تنبين لكم كئيبة، تنبين لكم سعيدة. علاش ما بقاش عندي داك الهدف اللي كان عندي نهار درت اول فيديو، انني فيديوهات دايرهم وحاطه واحد الناس قدام عيني. لا دابا هذوك الناس تلغاو تلاشاو بخار تبخروا في السماء، واللي تيبان ليا المتتبعات دياولي ما بقيتش. كنت كنحط على قبل هذاك الناس ديما نطلع parfaite، ديما نطلع مقاده، ديما نبين الحاجة زوينة، وليت تنعاود حتى الحوايج اللي ضروني مابقاش تيهموني هذوك الناس. كون بقات عندي ديك العقلية الاولى اللي دخلت بها اليوتيوب نقول لا يتشفاو هذه ما تيهمونيش، mais هما سحاب طاروا. وليت دابا تيبانوا لي المتتبعات قدامي، اي فيديو تنصورو تنتخيل المتتبعات قدامي، ما تنتخيل لا اعداء لا حتى حاجة، كلشي تنسى ليا من راسي البنات. والحمد لله تجاوزت هذيك المرحلة، اللهم لك الحمد. من بعد والله هذا الفيديو غنديرو، ما عرفتش اختي واش غتبغيني نديرو ولا ما غتبغينيش نديرو، ولكن غنحاول ما غنهضرش فيه على شي حاجة تتخصها هي. غنهضر على الحاجة اللي ساعتي انايا، انا حره فنهضر علاش بغيت، هي باش تفهموا بزاف تاع الحوايج. حطيت الفيديو في التيك توك، ما بغيتش نجاوب في التيك توك حقاش التيك توك راهم عارفين انا ما تنبغيش نجاوب فيه، ما بقاش هاد الايام تيعجبني انني نلوح فيه، بقيتش كنقرا كاع التعاليق لان عندي واحد الهجوم خايب في اليوتيوب حقاش هضرت على المراة، وانا نبقى ديما نهضر على المراه واخا يكون هجوم واخا ما يكونش، لان المراة اختي وبنتي وانا، وشت بزاف تاع الحوايج في الدنيا اللي كتظلم وتتجرح، ديما انا في صف المراة، خصوصا اللي عندها وليدات البنات. الوقت اللي درت فيه التيك توك انايا، انا ما تنفهمش التيك توك، ما تنفهمش اليوتيوب، ما تنعرفش نمونطي حتى فيديو، المونتاج ما كنعرفوش. عمر تصويرتي في الواتساب ما كانت عندي، عمر فيسبوك ما كان عندي، انستغرام نهار كان عندي دارتو ليا منار بنتي ومنير ولدي، داروه ليا مشى ليا لدروك مليحة فيه ما عرفت 5 تصاور، دوك التصاور هما اللي جبدوا عليا الصداع. نتفرجت داك البيت وصورت في العيد قبلة العيد، حاطه فقيقيسات وغريبة ومسمنيات في الصالون الجديد، هو علاش ناض الغوت، هو علاش ناض الصداع، هو داكشي في هذاك الانستغرام مشى دا البلا ولبس معاه هذاك الانستغرام. ما عارفاش المونتاج. انا واحد الانسانة اللي التليفون كان عندي مهرش شاريه ب 30 اورو من اوزاطو من عند واحد المغربي حدانا، يعني ما كنعرفش ما تنفهمش. الوقت اللي اضطريت انني بيت نغوت ونخشي صبعي فود نغوت، كانوا دارنا من الاوائل الناس اللي مانعيني. اختي عندها قناة، ولكن اختي دايرة فيها محتوى ديالها، دايرة فيها وصفات، دايرة فيها محتوى ديالها، ما دايرش فيها خصوصياتها، ما كانش دايرة فيها اطلاقا شي حاجة تاع ما كيعجبهاش هي تبارطاجي داكشي مع الناس. انا ماشي مع الناس ولا partage ولا تنفهم في داكشي. انا اختي كنشوف فيها تدير وتيتفرجوا فيها ناس وتيكتبوا لها تعاليق. انا داك الوقت قلت ندير انا بداك الغضب، قلت ليها جاتني هذيك الورقة تاع 50 درهم سكن وداكشي، راه شافتها نيت السيدة اللي حطيت عندها الترجمة وقالت لي حسبي الله ونعم الوكيل، راها مسامعاني وغتفرج فيا دروك وتمسخني. قراتها بعينها هذيك الورقة، اي واحد تجيه يعض لحمه. وانا دايرة الطلاق هنا وطلقت في المغرب غير حاضره، ما شاده السيدة وما حاضراش، وبحضور الحضور ديالي وطلقت في المغرب. علاش؟ اللي كلشي خسر ليا هنا، داك الموضوع ما بغاش نهضر فيه، ولكن كاين الله سبحانه وتعالى وافرح والله العظيم. اي حاجة خسرتها في هذا الطلاق، اي حاجة ضاعت مني، اي فلوس مشاو مني، حتى كبتي حتى هي، والله العظيم الا تهون نهانيه، والله العظيم نهانيه. ملي تنتفكر عرفتو كانت عندي اختي دروك فكرتني في شي حوايج، عرفتو والله فكرتني وحق الله. قالت لي عقلتي لطيفة نهار جيت عندك انت قاليه بطاطا خونه على الزيت، قاليها وكتحسي براسك دايرة شي انجاز. قلت لها اختي ما عرفت فين كان مخي. الحمد لله على كل حال. اش نقول لكم، سمحوا لي والله هاد الفيديوهات ما تنبغيش نديرهم في القناة عندي، ولكن البنات تيطلبوهم مني وكيقولوا لي لطيفة صوري لي. كاين انا شحال من فيديو تكنديرو ما كنبغيش تنمسحو، والله العظيم شحال من فيديو كنت بكيت فيه هاد الفيت ومسحته. ما تنبغيش يعني نقول لكم الطاقة السلبية، تنبغيكم تكونوا فرحانين، تنبغيكم تشوفكم قوية، ولكن البنات هذا الدنيا بحال تخطيط القلب. عيطت لماما وانا نقول لها ماما راه غنشر داكشي في اليوتيوب، انا عاد تنقول بحال تنتحلف، تنقول غنشر داكشي في اليوتيوب. تقول لي ماما اويلي بغيتي تشوهينا. انا ديك التشوهينه جاتني عناد عكس، قلت لها والله تنشرو. انا ديك الساعة والله ما باغا نشرو ولا خايفة، انا عنديش الجبهة اللي تخرج للسوشيال ميديا. قالت لي اويلي تشوهينا، تخرجي تبداي تشوه هذا الحس كاع الجيد تشوهينا. انا نقول نشوهك ومالي انا الشيخ هادشي كاع اللي جرى فيا وتتقول لي تشوهينا. والله تنديرو تيك توك، والله تنقولها للناس، انا تنهضر هذاك نتحلف وكذا، والله تنخرج والله تندير شوفتي فيه والله تندير والله تندير. عرفتي مني جاتني ديك الورقة تاع الحكم كله تلغى ليا. مشيت عند القضية قالت لي شوفي هاد النفقة اللي كتشدينا كلها مشات، غتولي تشدي هذه هي اللي طبقات حتى ترجمي داكشي وطعني وندوزو جلسه لمدة ترى واحد 6 اشهر خوتكم بلاش. خرجت انا وصباح اختي واحد النهار للبار، جات عندي هنا لقاتني حالتي المحاميه باغا ترجم. عرفتي كجرى لي داك التكرفيش اللي جرى لي، تنديرو نعاودو لكم تاع الطلاق. تخيلوا غير الترجمة دات مني خلصت شهرين غير الترجمة. هادوك اللي يقولوا لي ترجموا، هادو اللي هنا يقولوا لي ترجموا. انا كون كان داز الطلاق حاجة عادية ما كانش غندير السوشيال، كون ما مشاش ليا ولدي، وكون ما دخلتش الدار، وكون ما داز داك الهضرة والخلافات والصراعات، ما كانش غندير السوشيال ميديا وانا بعيدة عنه. وسكشتوني انا ماشي من داك المحبين تاع السوشيال ميديا، حتى كنسحب وكنعاود نرجع، حتى كنسحب وتنعاود نرجع، ماشي شي وحده مدمنه عليه. عيطت على اختي في المغرب وانا نقول لها اختي، قالت لي نعم. قلت لها شوفي انت عندك التيك توك، الله يرضي عليك، غنصور واحد الفيديو ونشريه ليا في التيك توك وفي اليوتيوب تاع الدعوة تاع النفقه، تنجي ونقطع ونجي نمشي لسوف تيفي. قالت لي يا اختي لا، ما نشروش لك، عندي غيجيو انتقادات، غتخسري ليا المحتوى اللي دايرة انا كندير وصفات شوية تتولي طالعه، انت تقولي لهم عباد الله شوفوا القضية شحال حكم ليا، واش سطيتي؟ وعرفتي انا على الماسكات والانتقادات شحال تيجيو، بقى غير سميتو. قلت لها علاش ما بغيتيش؟ قالت لي لا لا، شاد شي زكي عقلك، ما كاين ما تقولي، سيري جري على راسك وترجمي وراقك وصاي، عند الناس ما يعطيك. ما بغاتش. زدت ثاني توليت في الصداع حتى مع دارنا، مع ماما قالت لي ما تشوهيناش، ومع اختي حتى هي اللي قالت لي ما تنشريش ليا في قناتي، ما تخسريش ليا قناتي. قلت لها شوفي، غتحلي ليا قناة وغتنشر فيها، والله تنعاود فيها قصتي، والله تنشر فيها وتبرئوا مني، واللي رب ليا ما نسمحش لي الى يوم الدين، واللي نسب ليا ما نسمحش لي الى يوم الدين. انا غنعوم على بحري راسي كيف موالفه وكيف تنعوم راسي، غنعوم راسي. تبرئوا مني، ما كتعرفونيش. قالت لي بيتي قناة نديرها لك وروحي فيها، انا باش نحطك تما وانا دايرة وصفات تطلعي انت بهذا الحس ودارت لي عدوستي ونبدا نشر لك في داكشي عندي، لا. لان قناتها هي ضربت عليها عامين، كافحت عليها ووصفاتها وحطات فيها كل ما عندها، وهي اصلا قارية على داكشي تاع الوصفات وشحال تاع الكتب عندها في الدار، في دارنا تدير وتصور لكم كلشي ان شاء الله. هي من بعد سوله هي راه توري لكم الكتب، توريكم علاش قرات، راه دارت بزاف تاع الكورسات على داكشي تاع البشره، على داكشي راه ما شاء الله عليها. راه عرفتوا هاد الحبوبه تنعيط لها تقول لي ديري هادي، واخا ولادي تيمرضوا ليا تنعيط لها، هي صغيرة ولكن عقلها كبير، ورثت داكشي من جده الله يرحمها. ما بغاش تنشرهم ليا. قلت لصباح اختي، قالت لها، عيطت لها صباح، قالت لها نشري اختك، قالت لها شوفي غنحل قناة والمونتاج على حسابي وكلشي على حسابي، حقاش هذوك الفيديوهات الاولين ماشي انا كنت كنصور تنفوش قلبي سرسل، تنصور سرسل ليها. نشرتهم، دارت لي قناه. قلت لها غنعاود، قلت لها لا انا ربيت قناة كنتي عندك، ما عرفت كانت عندها شي 45,000 ولا ما عرفتش شي 30,000. قلت لها هذاك العام، قلت لها انت عندك 30,000، بغيت انت اللي يشوفوا الناس. قالت لي ندير لك قناة، تي ديري قناتك انت بيتي يشوفوا غير الناس القراب، وانا نبارطاجي لك في الفيسبوك، نبارطاجي لك في الواتساب، والناس القراب راه غيشوفوها، لان انا كنت بغيت نثبت للناس انني ما تنشدش النفقه، هذا هو الغرض ديالي. انا وليت باقا معاكم هنا والله الهم لك سري بكي ولا يضحك. صافي انا تفقعت من راسي، قلت لها غندير قناة راسي وغندير راسي، وانا والله عمرك ما تنبان في قناتك، وحتى انتي صافي ما تربيش ليا، ما تربي ليا ما نرب ليك، صافي انا غندير قناتي. درت انا التيك توك البنات، درت تيك توك انا درتو عي ضد، علاش ما يبغوش يديروا، علاش ما يديروش ليا، درتو بغيت نبين للناس وعناد، درتو فيديوهات، درت فيديوهات ما تنهضر ما حاجة، كندير الفيديو كنمشي للخدمة تنرجع تلقى 99 follower. هي ما كانتش كتدخل التيك توك عندي، انا كنت تلوح فيه غير فيديوهات، هي ما كنهضر ما حتى حاجة، غير موسيقى وفيديوهات. هذه ما كانش ديك الساعة، كنتسنى كنت نبيت نجمع واخا 1000. تدهيت مع الخدمة تاع ال campo، بديت تنبدل في ديك l'idée تاع انني نعاود حياتي الشخصية. قلت صافي، بقيت تنشر كنقول يا ربي كان فيه الخير يسر فيه، كان فيه الشر عكسوا ليا معكسات، تحجبني لا توريني لحد. كان تيجيني شي commento هكا كزين وكنبلوكي مولاه، نبلوكي، ما عرفتش شحال نبلوكي انايا، كون حليت داكشي في التيك توك راك وصلت ل 500,000 على الاقل. ها هو انا نبلوكي اللي قال لي زوينة، نبلوكي بحال قال لي بحال قال لي شي كلمة عيب، حقاش انا ما المهم البنات اللي فاهمات راه غيفهموا. صافي بقيت اختي قالت لي شوفي انا راه نديرك عندي، انتي ما غتقاوميش وانتي مضروره وانتي مجروحة، ما غتقاوميش التعاليق، راه غيهجموا عليك، راه غيهجموا عليك واحد الهجوم. قلت لها انا ما كيهمنيش، انا ما قالت لي المجتمع على راي الحب وذكوري، بعدي من هادشي، واش انتي قلبك طايب على ولدك وفراق ولدك ومريضه وتماره وتتنوضي تزيدي عليك بالهم باش بيطلعك من السوشيال ميديا، اش غتقولي للناس، اش غيعطيك؟ بقيت هكذاك صافي، بقيت تنشر، نشرت الفيديو الاول في اليوتيوب، اش نقول لكم، ما كاملة السيمانة طلع لي 400,000، مستحيل، ما عنديش انا حتى 1000 follower، ما عنديش ديك الساعة حتى 1000 follower، طلع لي 400,000 الفيديو الاول اللي دايرة في القناة. شوفوا البنات المكتاب، مكتاب ما دايرة حتى حاجة. اختي تصدمت، قالت لي كيفاش هادشي؟ طلع الفيديو فشيت، عاودت حتى عاودت على فخيته وما وقع ليا حتى بديت تنوصل للغرق. هي تجيني الجلسة تاع المحكمة، قالوا لي هادي تاع توصلت للغرق وعقبت حبست. حبست لي اسباب ولظروف راكم عارفينها. ايوا البنات اش غنقول لكم، اختي من تم وانا تنشر وحدي وهي تنشر وحدها، انا تنشر وحدي وهي تنشر في قناتها وحدها. نهار اللي داروا ليا هزوا ليا، داروا 5 القنوات بسميتي، حيدتهم الله يجزيها بخير. من هنا كانت معاوناني في الخفاء. لا ليلى بيوتي، ليالي بيوتي راه اختي الصغيرة، كاينه صباح اللي ان شاء الله غتبان معكم حتى هي من هنا لقدام. كنتسنى عيفتن، انا كتقول لي اختي صباح واش بغيت تبينيني، تنقول بغيتي نبان ماشي مشكل، كنقول لها تسني تناخذ قرار انني غنستمر. كتقول لي واش عام نفس الكلمة، تنقول لها سناخذ قرار انني نستمر. نهار ناخذ قرار انني نستمر غتبان لكم ميتي الحبيبة حتى هي، وغتحكي لكم حتى هي وغتهضر معكم حتى هي وغتعطيكم تجارب حتى هي ان شاء الله. والعام الجاي ان شاء الله غنمشي للمغرب، وغاللي بغى يبان معايا في حبابي واللي مرحبا بيه، وغتشوفوا عماتي ان شاء الله، غتشوفوا الوالد عندي ان شاء الله. شوية بشوية حنا بدينا تنتعرفوا على بعضنا ونتعرفوا اكثر، وهذه هي سنة الحياة. ومن بعد وحتى ليلى غتشرح لكم بزاف تاع الحوايج، كتبوا لها في التعاليق، هضروها صح البنات، هي غتشرح لكم علاش ما دارتنيش في القناة، علاش ما دارتش، هي غتشرح لك داكشي. شرحته ليا، قالت لي انا قنعني وتقتنعت به شحال هذا، ولكن ما بقيتش عاقلة باش نهضر لكم بطريقتها وبهضرتها. المهم البنات هذا ما كان البنات، والله ما بغيتش نكون ثقيلة على قلبكم، ولكن راه نقول لكم واحد الحاجة البنات، راه ما تتمشي غير فين مشاك الله، والله العظيم راه ما تتمشي غير فين مشاك الله، راه تضربي بيديك وبرجليك وما تمشي غير فين مشاك الله ومكتوب الله. وانا اختي حتى هي كنت بغيت نبقى مبعده على السوشيال ميديا، على انا عندي تعاليق خايبة بزاف وهذه وخايفة يديروها، ولكن صافي طفح الكيل. هذا الهجوم اللي كيهاجموني وداكشي ما غنبقى نعقل على حتى واحد. الى الامام ان شاء الله، فيديوهات زوينين، فيديوهات فيهم طاقة. الا بغيتوني نصور حتى مع اختي ان شاء الله مقالب، فلوغات، خروجات، كتبوها ليا انا تحت الطلب ديالكم المحبات من طبيعة الحال، على الراس والعين. اي حاجة بغيتوها كتبوا ليا في الكومنتيرات، كتبوا ليا بغيتو مقالب، اش من نوع المقالب، اقترحوا عليا مقالب انا نفرجكم فيها بالمعقول. حتى دير حتى هي وغتخرج وتهضر، غتهضر على شي حوايج اللي ما نقدرش نهضر عليهم انايا هنايا، فهمتوني. هي غتهضر راسها ان شاء الله، شي حوايج اللي ما نقدرش نشرحهم انا هنا ان شاء الله غتحاول تشرحهم لكم هي. هي غتهضر فمي. تخيلوا النهار دوزت الجلسة تاع المحكمة، بقات فيا ديك الكلمة، انا كنت مجروحة ومظلومه، تيقول لك لا تبداي تشوهي فينا، وماما كتقول لي لا وهادي والجيران ومالك هادي. كنقول لها واش عرفتي شنو كبتي، واش عرفت واش اللي كندوز منه، ولا كنتي كتخمي ليا الهضرة الناس، ما كيهمنيش اللي ضحك يتبلى. المهم البنات تخيلوا هذاك الوقت اللي دوزت المحكمة على السوشيال ميديا وداكشي، اختي قالت لي اري لي داكشي، انا غنوقف معاك وانا غنكمل المسار، ولكن انا ما بغيتش ندير المشاكل لاختي، وبغيت نخليها بعيدة عن المشاكل، لان هي اصلا ما عندهاش مع المشاكل، وهي واحد الانسانة tranquille. ما تم من بعد غتعرفوا على البنات. المهم تنطلب منكم تسيروا عندها وتكتبوا لها من طرف اللطيفة، وصفاتها راه غزالين البنات وعلى ضمانتي والله القسم. هذوك الوصفات لا تاع جده الله يرحمها، اي وصفه جربتوها دعوا ليا مع جده الله يرحمها بالرحمة، وماما راه عشابه ان شاء الله، راه هي اللي معلمانا نديروا الكحول روسنا، معلمانا نديروا ماسكات. رحنا تخيلوا البنات مني كانت عندي انا 13 عام قد بلال ولدي دابا، كانت ماما تدير ليا الماء ورد والورد البلدي والحرحار وتخلطهم ليا في جبيبينيه وتعطينا ندهنوهم. وكانت مسكينه كنشد العطلة في الاعدادية، تطلعني انا وصباح اختي وليلى وتشدنا في السطح وتمرر لينا واحد البانيو تاع الحرنه بالخزامه بالورد البلدي بالحرحار بالعكر الفاسي داك الاحمر، يا ربي شحال زوين في الحنة. وتتشدهم وتترقدنا كامل وتتلبسنا تشاميرات قدام ونجلسوا في السطح، والغد ليه تقول لنا هزوا صروكم الحمام. ايه ما دوزنا ايام الزينة. وتزوجت مسكينه ماما، وكانت كنمشي للحمام وتتبعني، نمشي انا وعدوستي وطفيلاتي للحمام وتتبعني هي الغراف تاع الحنة ليا وليهم بعكر فاسي بعرعارو. ولكن كاين الله خبنات، كاين الله البنات، ماشي مشكل، كاينه دار الاخرة. البنات شوفوا الماسك، انا عاجبني فرحانة بوجهي دروك. علاش؟ انا عندي انا ماسكات زوينين وتنهزهم من عند ليلى اختي وتنديرهم، وماما حنا معروفين علينا العشوب، وماما راه كانوا كيبوجيو عند العريسات تتقادهم. غير هو انا الايامات ما عنديش ال courage باش ندير ماسكات وداكشي، وجات عندي ليلى وخاصمت عليا، قالت لي نقصي شوية من الخدمه، ما تبقيش تخدمي بزاف، خدمي قياسك، ما تبقيش معقله مع الهنديات، خرجي راكي مهملتي راسك. وجابت لي مسكينه ماسك وصوراتو معايا ودارتو لي اصلا قبل لا تصور. البارح ثاني جابت لي ماسك اخر دارتو ليا، قالت لي فين ما نخلط شي ماسك نجيبو ليك تتحيدي منك هاد العكز. الرغبة هاد الايامات ما عنديش باش ندير الماسك، من بعد نحكي لكم ثاني كيفاش. وصافي البنات تهلاو ليا في روسكم، ما بغيتش نطول عليكم في الفيديوهات، راكم عارفين انا اللي بديت نهضر jamais سكتني، غنخرج على الموضوع وغندخل في شي موضوع اللي غيدير لي انا صداع. المهم البنات، حنا قبل وليداتي، انا ساكته ماشي مشكل، هانيه غيجي الوقت والله يطول العمر ان شاء الله. اش غنقول لكم البنات، الله يرضى عليكم، اللي تتبغيني اللي تتحبني دوزو عند ليلى اختي، هي في عقلة عقلها قالت لي لا ما نديرش فيديوهاتك وانا بقى فيا الحال، وحلفت ما نبقاو نصوروا مع بعضياتنا وبقى فيا الحال بزاف. تخيلوا حتى ماما واحد النهار كانت صورت فيديو، صورت معايا فيديو وهضرت فيه وداكشي وطلع لي الدم ومسحته، قلت لهم ما غنشرو صافي، لا تعودوا تقولوا لي شوهتينا ولا درتي لينا. انا من نعوم بحري راسي، راكم عارفين الناس قلعه السراغنا والعقلية ديالهم باقيين شوية تيفكروا حكا تيك توك عيب اللي نتسوتو بعيب وداكشي. ولكن ماما بالعكس، ماما دابا تتقول لي برافو احسن ما درتي، كتقول لي شخصيتك انا ما عنديش بنيتي، تتقول لي هادشي اللي درتي انت ما يديروهش الرجال، ما شاء الله ملي خرجتي وشديتي حق ولادك لراسك وواجهتي المجتمع وداكشي. تتقول لي انا كنقول لها عقلتي ملي كنتي كتقول لي واه صراحة ظلمتك صراحه، كتقول لي ما هادشي اللي درتي ما نقدرش انا نديرو وما غنقدش نقول لك ديريه وما تسنينيش نعطيك ال courage انا، لانك دخلتي لواحد الموجه اللي هي كبيره، دخلتي واجهتي التعاليق، واجهتي الناس، هضرتي، شديتي حق ولادك في الحياه. قالت لي برافو عليك مرا ونص. دابا بالعكس ماما مسانداني وعجبها الحال ومفتخره بيا، واللي خلاها تفتخر بيا تعاليقكم الزوينة البنات. تخيلوا كانت تجي عندي تقول لي عيروك عيروك، تنقول لها مام شنو يعيروني، واش درت، واش دايرة تعيروني. تنقعد نقرا لها في التعاليق، والله القسم البنات والله القسم تنقعد نقرا لها في التعاليق، تنقول لها هادشي غزاله تبارك الله، منورة الله يحفظك لوليداتك. دوك الدعاوي وكانوا في التعاليق الاولين شحال تاع الدعاية البنات الله يحفظكم ليا. تنبقى نقرا لها تتبقى دير هي تزيدي، نقرا لها نقرا لها نقرا لها، هي تنسجم. دابا مطلوقه جاتها عادية في الاول ما تقبلتش، ماشي هي كتقول لي بنتي ديري السوشيال ميديا، ديريها، ديري طبخ، ديري هي ما تبديش تعاودي، ما تبديش تباني. ونيت اختي هضرتها صحيحه، قالت لي لطيفة غتندمي لانك السوشيال ميديا كي دخلتي كيبقاو مادين عليك نظره. شوفي اسماء بيوتي دخلت بالفقر وداكشي باقي لدروك تيحاربوا فيها، علاش درتي الفيلا، علاش درتي هادي، علاش درتي هادي، حاقرينه. قالت لي راه انت لا خرجتي وعاودتي اش داز عليك وداكشي راه عمرك ما تحلمي انهم يحترموك، راه غيبقاو ديما حاقرين عليك وتبقاي ديما تضحكي يقولوا لك عقلتي مني كنت تاكلي، يقول لك عقلتي من ونيت وصلت على هضرتها بصح. ملي دخلت للسوشيال ميديا داكشي توجيهها كي بنتي كتبقاي باينة، كي بنتي تتبقاي عند الناس باينة، بنتي محقيره ومظلومه وعاسفه عليك الحياة، تيبغيو يبقاو عاسفين عليك. بنتي ليهم بشي طوموبيله حديده واعرين، عرفتي دروك غنمشي نجيب ليلى مشات تقرا. وكما البنات تهلاو في روسكم، تنبغيكم بزاف، شكرا لكم من القلب من القلب من القلب. تنتمنى حبي يوصل لكم وتنتمنى هضرتي تحسوا بها وتفرحوني بها. قلت لكم البنات اللي كيبانوا بطوموبيلاتهم فيلاتهم الله يجعلهم يلبسوا يديروا. انا تشوفوا غير منار بنتي مسكينه بانوا لها طفيله تبغوا يحقروا عليها، هما ما عارفينش منار كي دايرة وكي دايرة ولا فين كابره ولا الظروف اللي عشت منها، حتى هي بغاو يحقروها يديروا هذاك حاقرين عليا، بغاو يحقروا على بنتي حتى هي. دوك اللي لاباس عليهم بناتهم يبانوا كيف بانوا، ما كاين عليكم commentaires زوينين. بنتي بانت عيدها فيها الضفار، وهذه ما تربيه، وهذه وديري ليها حجاب وعلميها، وهذه ما علمتيهاش، لا حول ولا قوة الا بالله. والعقص العقص العقص صاحبو بنتي ما ديها فيهم، بنتي ما بادياش فيهم، بنتي عندها واحد الحياة خاصة. شوية بشوية غتعرفوا على عائلتي، غتعرفوا على خوتي، غتعرفوا على خواتاتي شوية بشوية البنات. وهذا الله والحمد لله على كل حال. الحجاب انا راه انا اللي دايرة باقتناع، مرة نديرو مرة نعوجو، انا حره مني المولايه. انا خواتاتي ما دايرش الحجاب، انا ماما مطلوقه، ما كناش كبرنا حنا في الحكام ولا حكا الوالد يضرب ماما قدامنا واللي ما يخلاش تخرج، بالعكس كانت خواتاتها تمشي تخطب معاهم وخوتها تمشي تخطب معاهم، مطلوقه ماشي هذه ما تخرجي ما تدخليش. عشتوها انا وحدي في عائلتي والحمد لله على كل حال البنات. وبامكاني دابا نحيد زيف، ولكن انا باغا نشدوها كنشدوها، كان المهم ما تنفرطش فيه الحمد لله. الله يهدينا الله يهدينا. تهلاو ليا في راسكم. نحط لكم الرابط تاع قناة اختي. دخلوا عندها فرحوها، والمهم حتى كثر منها راسها هي اللي بغات تهضر وعندها ما تقول. مرحبا الدنيا هانيه، انا ماشي مشكل، هي تهضر براحتها وتاخذ راحتها وتهضر اللي عجبها ديرو. انا الدنيا هانيه، بغات تهضر، بغات تحكي، بغات تهضر بحال حوايج اللي ما هضرتش عليهم انا، مرحبا الدنيا هانيه. البنات تهلاو في روسكم، نحبكم ونموت عليكم.